السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنىكم كاملين ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. واليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا معايا غادي ندير معكم واحد الشوربه ديال الحمام. هاد الشوربه اللي هي دواء ديال النزلات، ديال البرد، ديال لا غريب. كتنفع بزاف. هذه الوصفه ديال الجده ديالي الله يرحمها ويرحم جميع أمة محمد، وبقى الوالد ديالي كيديرها لينا الله يخليه لينا، كيديرها لنا مني كنكونوا مرض. وصفة رائعة، تقدروا تقولوا أنها كتغنيكم على الدواء. هاد الوصفة كتليق النزلات ديال البرد، درناها في الوقت ديال كورونا، كترفع المناعة. ممكن ديروها بلا حتى شي حاجة، بلا ما تكونوا مرض، غير تحسوا بالبرد ولا البرد قاسح وداكشي. ديروها، راها غتنفعكم بزاف بزاف، وراكم غادي تجربوها غادي تعرفوني علاش كنهضر. في هاد الوصفه كنحتاجو الحمام اولا الدجاج البلدي، ولا ما كانوش هادو بجوج كنقدروا نعوضوهم باللحم ديال البقري. ما تكونش فيه شحمه، تكون غير الهبره، ولكن من الاحسن دار بالحمام اولا الدجاج بلدي، ما يدارش الدجاج الرومي. عندنا هنا البصله، دابا هاد الوقت تبارك الله ديال البرد كتكون البصله خضاريه زوينه. من الاحسن لما كانتش نديرو بصله اخرى كنديرو كميه كبيره من البصله، بحال انا هنايا عندي 5 ديال البصلات ولا مع 6 خضاريين، كنقطعوهم شي شويه غلاض. عندنا قلنا الحلبه، اللي ما بغاهاش ما يكترش منها، يدير غير شويه، ولكن راها مهمه حتى هي، مهمه للنزلات تاع البرد. وعندنا هنايا نوريكم، عندنا هنايا الخرقوم البلدي، وعندنا سكينجبير غير شويه شويه من القامه، وهنا عندنا راس ديال المعلقه ديال البزار، وهنا عندنا المساخن اولا راس الحانوت. هاد الوصفه كنقدروا نديروها حتى للمراه النفيسه اللي يلاه والده شوربه راها زوينه. وعندنا هنا 3 الفصوص ديال الثومه مقطعين، اللي ما كيقدرش على الثومه ينقص، ولكن راه ما كتجيش باينه، كطيب ما كتجيش باينه، وراها مهمه في هذه الوصفه. عندنا هنا السمن الحار، السمن البلدي، وعندنا المليحه حسب الذوق. عندنا هنا زعفران حر، ماشي ضمط البنه، حيت هذه ماشي غادي ناكلوها باش زعما باش نشبعوا، هذا دواء. الزعفران الحر الا ما كانش متوفر نديرو شي شويه ديال الزعتر في بلاصتو. عندنا الزيت البلديه، وعندنا قبطه ديال المعدنوس، ماشي القزبور، المعدنوس بوحدو، قبطه تكون مغسوله مزيان ومربوطه. وعندنا الحمام، يا حمامه يا جوج يا 3، المهم مزيان يكون الدجاج البلدي ولا الحمام اولا كي قلت لكم البقري. ندوزو ان شاء الله للطريقه. ان شاء الله نبداو على بركه الله، نديرو الطريقه. عندنا بعدا هاد الحميمات راه مغسولين ومنقين، هو راه ضروري هادوك الزغيبات كيبقاو في كل حمامه. من غير هذاك السكينجبير اللي غنديرو تما، نديرو واحد شويه، غير واحد شويه وسط الحمامه. علاش؟ غير باش نحيدو الزفوره ديال الدجاج، واخا هو راه مغسول مزيان وداكشي، والسكينجبير راه مزيان. في هاد الحاله الا كان عندكم سكينجبير خضر قطعوه رقيق، ولوحوا كل قريده لوحوها وسط الحمام. هنا راه كنديرو غير شي شويه ماشي بزاف، غير باش ما تبقاش لينا داك الجهد ديال الحمام. راكم عارفين سكينجبير راه مهم لهاد النزلات ديال البرد. عندنا هنا كنديرو البصيله، ديال الحلبه غسلتها كنت ما غاسلاهاش. وعندي هنا هاد القامه اللي قلنا، عندي الثومه، عندي السمن والمليحه، وغادي نديرو معلقه كبيره ديال الزيت البلديه، لا غير ما كنديروش فيه الزيت الرومي، ما نزيدوش على معلقه، حيت هذه شوربه غادي نشربوها بالملعقه، ما خاصش تكون ميدمه. وغادي نزيدو هاد
الزعفران الحر، وغادي نديرو هاد الشيء فوق النار. هاد الشيء كامل ان شاء الله غادي نديروه فوق البوطه تيشرب شي شويه الحمام. هذيك الاقامه غير شويه ماشي تقله، غير شويه يسخن في هاد البصله ونرجعوا ان شاء الله. بالنسبه للمعدنوس راه ما غاديش نديروه دابا، بقاو معايا حتى الاخير. كنخليوهم هكا كيشربوا شي شويه هذيك الميها ديال الزعفران الحر وهذيك الزويته البلديه والسمن، وعاد كنديروا عليهم الماء. بالنسبه لراس الحانوت اولا المساخن، نسيت ما قلت لكمش البنات، راكم عارفين اللي عنده المشكل ديال لا طونسيون ما يديرهمش، واللي غتشريوهم من عنده يكون ما يكثرش فيهم الكوزه وما يكثرش فيهم داكشي اللي كيطلع الضغط، يدير فيهم غير دوك الحوايج المفيدين. هادشي اللي كاين نسيت ما قلتهاش لكم. واحد شويه كي قلت لكم كنديروا المعدنوس وكنزيدوا الميها، تكون يكون الماء سخون، كنعمروا عليهم بالماء لانهم غادي نتناولوهم على شكل شوربه. دابا غنديروا ليهم غير هذا الماء حيت البصيله غتطلق الماء، وإلا بانوا لنا نشفوا كانت الكوكوط كتنشف راه حنا نزيدوهم المياه. كنسدوا عليهم ونخليهم يطيبوا عادي، صفر عليهم الكوكوط حتى يدخلهم الطياب مزيان هذوك الحمامات ويعطيونا هذيك الفائده ديالهم في المريقه، ونرجعوا ان شاء الله باذن الله. وهذه هي الشوربه ديالنا بالحمام، ها هو طاب. وهذه هي الشوربه ديالنا، ها هي وجدات. كطيب هذيك البصيله مزيان وكتجي هكا ما فيهاش الزيت ولا قامه بزاف كتشرب، وهذوك الطريفات تاع الثومه كيطيبوا حتى هما، وهذوك الكبيدات ديال الحمام وداك الشيء. نقدروا نرافقوها مع شويه ديال التمر، شويه ديال الشريحه اللي موجود، اولا بلاش. هذه يشربها الانسان في الليل وينعس، راها مزيانه بزاف بزاف. هانتوما جربوها، الناس اللي فيهم نزلات تاع البرد، الناس اللي ما عندهمش المناعه دائما كل شهر كتجيهم لا غريب وهذا، يجربوها وراه غادي تنفعهم مزيان وغادي يرحموني ويرحموا الجده ديالي عليها. شكرا لكم على حسن المتابعه، شكرا على الدعم ديالكم، شكرا الناس الجداد والناس القدام اللي معايا واقفين معايا من الاول ديال القناه ديالي. ما تنسونيش من البارطاج ومن الدعم ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. دمتم في رعايه الله.